اي تهنى سي مراد، تخلط لك الماكلة سخونه. ما نجم عيط لك مراد ما غير سي. قول اللي تحب، المهم هاني على ال commande نتاعي. اليوم عندي ضيوف مهمين في العشاء. شكون جايك؟ سامحني، عندك ضيوف جايينك في العشاء. تهنى تهنى، كون متهني bien sûr. غلق عليا ولا نستخايل؟ لا لا، علق علق. شوف، احنا البوقوسات راهو ما نضيعوش وقتنا في المكالمات الخايبة هذه على الاخر. انت ضايع خلقي، ما فهمتش شنو مازال عندك باش يضيع. انا قدري ضاع بينك انت واختك هذيك اشتر لفه. لفت لمك يا اخي، مازلت هوني انت؟ مش قلت باش تمشي توصل commande ال client؟ ازرب باش ترجع تهز ال commande نتاع مراد، راهو جاع المغبون. شكون مراد؟ مراد نتاعي؟ نتاعك؟ منين ليك يلا؟ تاعك منين ليك يلا؟ شنو منين ليا؟ client تاعي من مدى الدهر، قالت لي منين ليك. ال client تاعها من مدى الدهر. ال client تاعك يلا ملي ذاق ماكلتي وهو اعمى اسمع فيا، اعرف اللي نعمل له ماكله نتاع الجمعة كامله. الجمعة كامله؟ الخاين الغدار، تي باز راك حطيت له البخوخ وما نتاعكم الشيء ذا. ليه ما نستحقش انا البخوخ، سحرته بحاجة اخرى. شنو شنو؟ اللي يذوق الماكلة بزينه راهو عمره ما ينجم يستغنى عليها. عرفت كيفاش تجيبوا الحلوفه. اي اي، البنات البنات، يزينا تويكا، حضروا عشاء ميرو. هذاك راهو ما نحبوش يتغشش، غش وراهو خايب برشا. هذاك ساكن في وسط الفؤاد يخفى. مراد مراد مراد، اي. وش بيه الراجل؟ زينة عيشتنا زينة. مولدي، هكا كل فريغوفير مكتوب عليه اسم الماكلة اللي في وسطه، وريهم له. اه، والدلال ولا لوح. easy مولدي، تعرفني نحشم من الرجال. انت تحشم بالرجال؟ مش فيك ما تحشمش مني. انت مش براني. مشعتني حساب مش مبرر بالشبكه. ديما تسحايب وتسخايل، برا وصل هذوما يعيشك، النهار راح. ايش بيك ديما على اعصابك انت؟ ايش بيك؟ والله العظيم. انا غير الظروف راهو، sinon ما نخدمش انا مع مرضى كيفكم. على شكون مرضى؟ عليك انت sûr. زينة عيشتنا زينة. ايه يا قوم حلبي. المرضى ما يحلوش البيبان. الصبر ليك يا ربي، يتلم على الاقل. واه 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 واه، شبيك؟ accident de travail. شصار؟ ميرو فشخني. عليه؟ علاه؟ على خاطر سيادتك الاوراق اللي كتبتهم على الماكلة وهي سخونة تفسخوا ولا تقولش عليه متلامس، يسخنكم تسحروا فيه. واه. واه. Thank you.